واخا تكوني معمرك جربتيهم غادي ينجحوا معاك ولو من اول تجربه. Les tartelettes aux amandes باسهل الطرق وابسط المكونات، والنتيجة ولا في الخيال. فكنحتاج 120 غرام من الزبدة من اصل حيواني، طبعا تكون بدرجة حرارة الجو، مع 120 غرام من السكر الصقيل. كنسم كيس من الفانيلا، وما نساوش نوازيو المذاق برشه من الملح. كنخلط مزيان هاد العناصر ب spatula حتى نتحصل على قوام بحال la pommade. كنزيد جوج بيضات وكنطرب هاد المرة بال fouet او الطراب اليدوي. في الاخير كنجمع الخليط 120 غرام من اللوز اللي يكون مطحون، يعني عندي نفس القياس في كل مكون، وكنعاود نخلط حتى يولي عندي الخليط بهذا القوام. وهنا عندي des fonds de tartelettes الجاهزين، كنستفهم في لاطا وكنبوشي وسط منهم خليط الكريمة وكنزينهم باللوز effilé وكندخلهم الفران دائما مشعول من قبل حتى كيبانوا ليا تنفخوا وتذهبوا صافي، وكنخرجهم وكنزين نص ديالهم بالسكر الصقيل والنص الاخر كندهنو بالعسل او ال nappage، وهكذا كيكون الشكل النهائي ديالهم، كيجيو رائعين لا في الشكل ولا في المذاق. كنتمنى يعجبوك وتجربيهم، وبالصحه والراحة.